عزوز سلامتنا تقبلوا نايزا يوتيوب شانل تعزبتي كما تصنحوا نزوان زدلنا يم زيناتات حيزلكم قريبا لخو نمكتالكم بخبر عدم كبرات تعزبتي بركت بولو حبريتاتات نابيتو مستصعانو اقدموا ملغتو دما نوتيفيكيشن نخبصحكم زيناتات بوان نختكتاتلون نزا يوتيوب شانل سبسكرايب بمقبار نايدول ملكت متواقع يترسعوم إثيوبيا أبدو بأفريقيا أبستخيد الممد حيل بحري بريكس كم تعزابيت كم زتساتفت حبيروم أتي ويل فور بيس زبل سمز وسد ناي حيل بحري أبال هجرات بريكس الممد بوقعي تجمير يركبالهم أزل الممد نحدثو من زتسانح خوينو أبت مخفت مدار دما وانا أزازي ناي تحبر وحيلي عمام دو بأفريقيا زخونا كابيتين نوان كله تسمع أتل الممد بچاينا كم زمراح يفليت زلوم وسيخ دما أزل الممد كاوت هدراو الممدن أواجاتن كابريكس نلعليلوم مخنياتو مساقرات بريكس بحبار مسراح زقبرنا قرات نتون سلزر كبل قليتلوم مسرت بريكس غنا هاقرات برازيل روسيا هندي تشاينان دوبو افريكان كوينان دحيرو دما قبطن إثيوبيا سعود عرب حبرات إماراتن ابتقو جلا كم زتتصنبراي فلتم تشاينان إيرانن أدفاتي زتبهالا مراخبوغ كلخا كلوام روسيان حبرات إمارات دما كورفيت زتبهالا جلابا ساتفنا لوام بانصارو انقاديت دوبو أفريكا ابتل ممد فرغيت زتبهالا مركب وغا اكاتيتالام كالوت ابالات هاقرات بريكس دما مزن ان حيل بحرين ابتل ممد سديدان اللوام رويترز كم زبلون تدا خوينو إثيوبيا قبطي برازيل اندونيسيان ابتل ممد كم تعزبتي كساف التفا تراي كم زتفقد لنقليتلوم حلقة غانتا دبو افريكا امخفت مدروم بسنكتي ناوسخ زخيد زولوز زتحلل خشقرات حيل بحري كم زعينت متحققاز امارت ديكونا ادلاي كبل تسميع لهم بخالي زينا اب امريكا اخبرت حقي إيميغريشن نريني نيكول بمقتالهم زتل على تقاومو قتيلو يركبالهم اب امريكا ابز حلف معلتات ريني نيكول قد زتبهالت والكسب باخبار حقي إيميغريشن بطيت مقتالا سيعبو زتل على تقاومهم حجون قتيلون تقاديدون يركبالهم بعرب مشتات استات حد ساعات حدش حسابات ناب قدرناتات وطيوم تقاومهم كقلتون كلهم زاقيد بو 11 ساعات سبات اب قيدات يوم يركبوم حدا أبال بوليسون باخب كابرد كمز تهرم سبا سلطان تختما قليتم مالوم سبا سلطان من محدار ترامب تاساسا شوعتن عامت راني نيكول قرز تبالت قوالان ستيتي قبل الوكل تأخبرت إيميغريشن قمروك ICE كتهدم زفتنت نعبنيا مخانيم قليتم أمونغزي حدا وكيل نامكينا أمكالخ لتخص خفيتيلام مرحتي تختمان قزاتاتن كمون ديمقراطنغن نزز أبتابات أي تقبلون زركبوم مينيا بوليس تي بعرب مشتاب تختما أبزر كاب كانوبو هوتيل زتخيل سلفي زي حقاوي لولوم كفلي بوليس مينيا بوليس ابزوطو مغلطي قالو الكسبات بغون مأتوا بيلوم نابتو هوتيل بحيلي كمزاتو حبيري يركب اب انترنت زتزرقحو فيديوتات سلفنياتات نابت خبابي دموغ مبرات نابرهو النافات ايون كبرو نهارو منزاري نيرو بوليس ابت خبابي لعلى حدش سلفنياتات كمز نبرون قاليوم دما بردن اخاوحن ابلعل مكوننات مخاين بوليسن كالوت مخاينن كمز دربويني قليس زولوم انتخونا جن كبير مقداتي كمزي بتحا حبيري ركب حدا بوليس قليل مقداتو كوانتو بتحم حكمنا كمزي ليو جن معخناتينا حبيراني ركبالوام ابتغى تماز ركب قالو هوتيلون علاما كمز تقبرن قليل عنوت كمز بتحنون سبا سلطان قليت أمالهم كنتيبا كتما مينيا بوليس جاكوب فري بقدام أبزهابو غازيتا ومغلطي نمبزحتهم سلموانيهم زبالهم سلفنياتات زنا أدخوينهم قال قدعات سعبو زلو الكسبات كن أبقيدي كأتو مخانو أملاخيتو يركبالهم اتهم بعرب مشت زتاسرو 20 ساعات سبات دحيرهم كم زتفتحون حلاف بوليس مينيا بوليس قليتلهم بزحات نبرت مينيسوتا بهلاوا ايسي كم زحارقون وسيخ حبيرلهم تمال قدام سنبت أبالات كونغرس أبنيا بوليس أبزركب مسالة يام ايسي عودتك قبرا فتينا نيرانين اتندق انستيو فلما كاتوا كمز تفقدلن دحيروغن كوصا كمز تنغرن يغليطن ابالات كونغرس ديمقراط إلهان عمر كيلي مورسنن انجي كرينن ICE نزكايدو سرحيتات نمكتتال قبون نخيف صما انقفات يغطمن كمزولينا ملاخيتن زركبام ريني نيكول بربعيا نا مكينا ابز تتكوسطي تقتيلام نتفصام تعزبو سباتا محبراو مرخبيتات زرغحو فيديوتات اتتخسيز تفصم لهم زرين
ነይሩ ሓንቲ SUV መኪና ኣብ ሚኒያፖሊስ ንሓደ መንበር ጎደና ክትዓጽው ድማ ትረም ተቃውሞ ዘስምዑ ዝመስሉ ዕስለ ሰባት ድማ ኣብቲ ናይ እግረኛ ከባቢ ተሰሪዖም ተራዮም ነይሮም ኣብ ቀረባ ብዙሓት መኻይን ኣኽበርቲ ሕጊ ከም ዝነበራን ወከልቲ ኢሚግሬሽን ኣብታ ኣብ ጽርግያ ደው ዝበለት መኪና ተጸጊዖም ነታ ኣብታ መኪና ዝነበረት ሰበይቲ ክትወርድ ክእዝዝዋ ነይርኢ ሓደ ካብቶም ወከልቲ ድማ ነቲ መኽፈቲ ማዕጾ ናይታ መኪና ክስሕቦ ይተራዩ ካልእ ወኪል ድማ ኣብ ቅድሚት እታ መኪና ደው ኢሉ ተራይ ነይሩ እቲ ሓላፊ ኣበይ ደው ኢሉ ከም ዝነበረ ዘየንጽር ዋላ ተኾነ እቲ መኪና ክንቀሳቐስ ምስ ፈተነ ግን እቲ ወኪሉ ተኹስ ከም ዝኸፈተ ይተራዩ ሰለስተ ተኹስታት ድማ ዝተሰምዐ ኮይኑ እታ መኪና ኣብቲ ጎደና ደው ኢላ ምስ ነበረት ጻዕዳ መኪና ክትጋጭ ወያ ተራያ እቲ ኣብ ልዕሊ ጉድ ዝተኮሰ መኮንን ጆናታን ዝተባሃለ ገዲም ወኪል ICE ኮይኑ ቅድሚ ሕጂ ኣብ ስራሕ እንከሎ ብመኪና ተሃሪሙ ተጎዲኡ ምንባሩ ተገሊጹሎም ጸሓፊት ድሕንነት ሃገር ኣሜሪካ ክሪስቲኒ ኖኤም እታ ግዳይ ካብ ልዕሊ ወከልቲ ኣኽበርቲ ኢሚግሬሽን ጉምሩክ ክትሃድም ከም ዝፈተነት ገሊጻ ትርከብ ከንቲባ ዲሞክራሲያዊ ሚኒያፖሊስ ፍሬግን ነቲ ስሪት ፍጻመ ናይ ሓሶት ትረኻይ ብምባል መጥቃዕቲ ክትፍጽም ከም ዘይፈተነት ንጹሪ ክብል ገሊጹ ይርከብ ፌደራላዊ ቢሮ ምርመራ ኣሜሪካ FBI ነቲ ፍጻመ ድማ እናመርመረ ይዝርከብ ምምሕዳር ትራምፕ ኣብ ዝሓለፈ ሰሙናት ኣብ ከባቢ ሚኒያፖሊስ ተወሳኺ ወከልቲ ፌደራል ዘዋፈረሉ ምኽንያት ብሰንኪቲ ኣብ ግዛኣት ዝቐረበ ክሲ ምትላል ከም ዝኾነ ምንጭታት ሓቢሮም እዮም ዝርከቡ ዘለዉ ከንቲባ ሚኒያፖሊስ ጃኮብ ፍሬ ICE ነታ ከተማ ውሕስ ይገብራ ዘይምእላው ብምግላጽ ስድራ ቤታት ይፈላለዩ ኣለዉ ኣብ ጎደናታት ህውከት ይዞር ኣለዉ ኢሉ እዚ ብሰንበት ዝጀመረ ወፍሪ ድሕርቲ ኣብ መወዳእታ 2025 ICE ሶማልያውያን ዝርከብዎም ኣብ ሚኒያፖሊስ ዝርከቡ ክስጎጉ ዝተነግሮም ኣባላት ማሕበረሰብ ኢላማ ንምግባር ዝጀመረ ወፍሪ ምትግባር ኢሚግሬሽን ከም ዝኾነ ይዝግለጽ ዘሎ እቲ ማሕበረሰብ በተደጋጋሚ ብትራምፕ ክንቀፍ ጸኒሑ እዩ መምሕዳር ትራምፕ ወከልቲ ICE ናብ ካልኦት ከተማታት እውን ልኢኽሎም እዚ ኩሉ ኣካል ናይቲ ኣብ ኣሜሪካ ዘይሕጋዊ ስደት ዝበሎ ስራሕ ሰፊሕ ምንቅስቓስ ከም ምዃኑ ድማ እናተገለጸ ይርከብ ናብቲ ኻሊእ ዜና ምስ ንሰግር ኣብ 2025 ቁጠባ ኤርትራ እንታይ ክመስል ምዃኑ ዘርኢ ጸብጻብ ተዘርጊሑ ይርከብ ኣሎ ብዛዕባ ቁጠባ ኤርትራ ዝምልከት ሓበሬታ ብሰፊሑ ዘይፍለጥ ኮይኑ ናይዚ ምኽንያት ድማ ኤርትራ ነቶም ንቁጠባ ዓለም ዝትንትኑን ዝድግፉን ሰባት ማዕጾ ዕጹ ምዃኑ ዝግለጽ ኣብዚ ሰሙን ግን ብዘይተለምደ መንገዲ ኣብ 2025 ቁጠባ ኤርትራ እንታይ ከም ዝመስል ዘርኢ ጸብጻብ ተዘርጊሑ ይርከብ ብመሰረት እዚ ጸብጻብ በዝሒ ህዝቢ ኤርትራ ኣብ 2025 3.6 ሚልዮን ክኸውን እንከሎም ዓመታዊ ዕቤት ህዝቢ ድማ 1.8 ሚእታዊት ከም ዝኾነ ገሊጹ ዝርከብ እቲ ጸብጻብ ከም ዝሕብሮ ኣስታት 20 ሚእታዊት ህዝቢ ተጠቃሚ ኢንተርኔት ምዃኑን ዓመታዊ መጠን ናህር ዋጋታት ንብረት 1.3 ሚእታዊ ምዃኑ ይሕብር እቲ ጸብጻብ ኤርትራ ብቐንዱ ከብቲ ዓለባን መግብን ከም እትሰድድ እውን ጠቒሱሎም ቀንዲ ተቐበልቲ ፍርያታ ድማ ኢጣልያ ሱዳን ስዑድ ዓረብ ቻይና ዓባይ ብሪጣንያን ግብፅን ምዃነን ሓቢሩሎም ማሽነሪታት ነዳድን መግብን ቀንዲ ካብ ወጻእ ዝኣቱ ንብረት ምዃኑ እውን ሓቢሩሎም ዓመታዊ ዕቤት እታ ሃገር 3.8 ሚእታዊት ምዃኑ ዝገለጸ እቲ ጸብጻብ ኣብ መንጎ ወጻኢታትን ኣታዊ ዘሎ ፍልሊ ኣሉታዊ 0.089 ቢልዮን ዶላር ምዃኑ እውን ገሊጹሎም ናብቲ ኻሊእ ዜና ምስ ንሰግር ኣሜሪካ ኣብ ሶርያ ልዕሊ እስላማዊ መንግስቲ መጥቃዕትታት ፈጺማላ ኣምሳይ እውን ኣብ ኢራን መጥቃዕትታት ንኽፍጸሙ ፕሬዚዳንት ትራምፕ ትእዛዝ ሓሊፉ ይርከብ ኣሎ ኣሜሪካን መሻርክቲ ሓይልታት ኣብ ሶርያ ኣብ ልዕሊ ጉጅለ እስላማዊ መንግስቲ IS ሰፊሕ መጥቃዕቲ ከም ዘካየዱ ማእኸላይ እዚ ኣሜሪካ ሴንትኮም ኣፍሊጡ ይርከብ ኣሎ ሴንትኮም ነቲ ብ13 ተሓሳስ ኣብ ልዕሊ ሓይልታት ኣሜሪካ ኣብ ሶርያ ዝተፈጸመ መጥቃዕቲ ሕነን ምፍዳይ ምዃኑ ኣብ ኤክስ ገሊጹ ይርከብ ሴንትኮም እቲ ኣካል ሃውኬይ ስትራይክ ዝኾነ መጥቃዕቲ ትማሊ ቀዳም ዝተፈጸመ ኮይኑ ብፕሬዚዳንት ዶናልድ ትራምፕ ከም ዝተኣዘዘ ተገሊጹ ዘሎ ሴንትኮም እቲ መጥቃዕቲ ግብረ ሽበራ ንምምካት ኣብቲ ዞባ ዝርከቡ ሓይልታት ኣሜሪካን መሻርክታን ንምክልኻል ከም ዝተኻየደ ይሓቢሩ መልእኽትና ሓያልዩ ንወተሃደራት እንተጎዲኹም ዋላ ካብ ፍትሒ ክትሃድሙ እንተፈተንኩም ኣብ ዘለኹም ረኺብና ክንቀትለኩም ኢና ይብል እቲ መልእኽቲ ኣሜሪካን መሻርክቲ ሓይልታት ልዕሊ 20 ነፈርቲ ኣብ ዘሳተፈ ስርሒት ልዕሊ 9 ኢላማታት ዝሃረሙ ተተኮስቲ ናብ ልዕሊ 35 ቦታታት ከም ዝተኮሱ ሓደ በዓል ስልጣን ኣሜሪካ ንማዕኸናት ዜና ሓቢሩ ይርከብ ኣሎ እቲ በዓል ስልጣን ወሲኹ F-15E A-10AC 130 JMQ-9 ጆርዳንያን F-16 ዝርከብኦም ነፈርቲ ኣብቲ መጥቃዕቲ ከም ዝተሳተፉ ገሊጹሎም እቲ መጥቃዕቲ ዝተኻየደሉ ቦታን ስፍሓትን ከምኡውን ዝበፅሐ ጉድኣት ብዝምልከት ግን ዝርዝር ሓበሬታታት ኣይወፅን ዝርከብ ፈጺምና ኣይንርስዖን ኢና ፈጺምና ድማ ኣይንሕለልን ክብል
صحف مكتل بيج هيكست نتو وتادراو سقومت بمتقاس اما حبراو مرخبي اكس تحفي ركبالهم ممحدار ترامب نمجمرتا غيزي بزعبا سريحيت هاوكي سترايك اول حتى حساسيه افليتو نيرو ازز خونزلو حدا عتو قايس اما اخر سوريا ابت ركب بالميرا ابتخايد دبيا كلتا وتادرات امريكا حدا سيبيلاوي تورغوام امريكا اندحرم وتاليوم هيكسات اول حتى حساس نت سريحيت ابز قلصلو وان از مجمرتا قناتا يكونن اواج حنا مفداي كبل غليصو نيريو اب تحتي مرحنات بريزيدنت ترامب تركب امريكا نهزبنا نمكل خال دحراي تبلن فطيما اي كتحللن يا كتبل وانغليصا تركبالام قدمتي بقدام استخايده متقعتين حلتات امريكا امونغو 20 تحساسن اب 11 تلوخوتات اسات 25 ابالات كجلا اسم كمز قتل وي كمز مارخو سينتكم غليص يركبالهم ابتي ب 19 تحساس تخايده قدماي تلوخوناي تسرحيت حلتات امريكا نيردانسن اب لعل كجلا اس سفيح متقعت فطيماميم نفرت وق هليكوبترات مدافعن بموفار املا مخلاي سوريا اب تفلالي بوتاتات لعل 7 علامات كمز وقعون سينتكم حبير يركب اب تسرحيت لعل 100 علامهم زهارو متتكوستي كمز قصر زغلص خوينو نزفلطو تحت غرزتات بوتاتات اصوارات تجلا علامه زغبر منبارون حبير لهم سوريا اب تحساس 2024 سرعه بريزيدنت بشار الاسد كاب زلات حزام اب اسكاف خناتات يصنيحام اب قالسي ابو محمد الجولاني بزبل زفلط احمد الشارم عمل تجلا نعساد كاب سلطان زالي ندحر بريزيدنت تاغر كوينو كغلغل صنيحيوم اي اس اب سوريا تدخيمو كان تنبره حجو نطف كوينو يقصل يزالهم بغندو دما ب 2025 اب سميناو مبراق اب لعلي بكرداوያን زمر حيلتات متقعتي اكايد يركبالهم از قمزيلن كلو ابو طري ايران لوموليت بريزيدنت امريكا دونالد جي ترامب قطتاو تزاز حليف يركبالهم ابيران دبداب نفرتن خكايت تزاز حلف بريزيدنت امريكا دونالد ترامب سعيبو منغس ايران ابزل على سنباده كمز تحالت سميعلهم منغس اياتولا علي كاميلي زتلعلو تقاومتاتن مقططار بزبل غلغالوت انترنتن مسمرات تليفونن اب ايران ولا كوا تقارصم نا امريكاو بيليونر ايلون مسك دما غلغالوت ستارلينك ناصان قلطفن انترنت املا ايران بناصافن يركبالهم نزي سعيبو اب ايران زلو قناتاتن عالم بقطتا ناتمحلالف يركبالهم امريكا متقعتات نمفصام ابتي زوبا زركبو وتادراو تكالاتا دلوات نخوخنون تزاز هبات ركبالام حيلاير امريكا متقعتي ابزفن ولوان نا اسرائيل حجز انت دادليوم اسرائيل ابت متقعتن مستاف حيلايرا دلو مخانو غليصات ركبالام ايران بزعبا زغداي ابزابو توريتوم متقعت زوردن انت دا خوينو اتزوبا ناب حمد كغيرو يكتبل زفر احمدن قاتا هبات ركبالام لمو دما صباح وي دما قاب قصال معتات امريكا متقعتات كتكاي تخليا بزبل بوغن ايران زل على سغات حديرو يركبالهم بتخالي وغن امريكا مسكرين لاندون تفاتيتا تركب زلام امباركس كبرات تعذبتي نزوان زدنا حبريتاز مسنيرو بخالي زين اسكان رغب سلام